السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، حياكم الله. إخواني الكرام، آه كاين الحشرة بحال الشكل ديال بوفر الطوطو، كتجي هنا المأكلية فين كنديرو الزوان للطيور وكتبيض، وهذاك البيض كيولي دودة، ومن بعد كتولي واحد الحشرة كطير بحال الشكل ديال بوفر الطوطو. وعدد ديال الاخوان راه ما كاين المربين راه ما كينتبهوش القضيه هذه، راه هذيك البيض كيمشي ليه الطير كياكلو كيمرض. انا اخواني الكرام راه هادشي اللي كندير، كناخذ كيلو ديال الزوان كنزيد عليه شي مكونات اخرى. هذا كيلو كنضيف عليه واحد المعلقه ديال الحلبه مطحونه، وكنضيف عليه واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر، معلقه صغيره ديال الحلبه مطحونه ومعلقه ديال الزعتر، واحد شويه ديال الشيح، واحد المعلقه ديال الزيت البلديه. هاد الزيت البلديه علاش انا كنضيفها؟ باش هاد المكونات اللي زدت كتلصق في الحبه وكياكلها الطير، كتوشي اللسان ديالو وكيدوز لا دوز ديال هذاك الزعتر ولا هذاك سميتو الحلبه ولا هذا، وكيستافد منها الطير. ومنها حتى هذيك الحشره ما كتقربش، ملي كتشوف هاد الريحه ديال سميتو ما كتوصلش للزوان، باش نتفاداو حنا المشاكل والامراض ديال الطويرات ديالنا هادو. كنحركوا هادشي مزيان وكنديروا شي قريعات. اخواني الكرام، ديك التركيبه اللي درت ديال الخل ديال التفاح، الشكل ديالو صفيتو. شنو درت فيه هنا؟ كندرت فيه واحد 4 ديال البصله، و4 ديال الفصوص ديال الثوم، ومعلقه ديال الزعتر، ومعلقه ديال الازير. علاش انا درت هاد المكونات كاملين؟ لانه الجو بدا غادي يبدا غيتبدل الجو، وكتعرفوا اخواني الكرام فوائد ديال الزعتر، راه يعقم الجسم ويقوي الذاكره ونزلة البرد ومنشط للدورة الدموية ومطهرا لها، كما يساعد في عملية الهضم ويقضي على الفطريات، كما يعتبر قاتلا للميكروبات. أما الأزير الفوائد ديالو إخواني الكرام، راه من خصائص أزير أو إكليل الجبل مضاد حتى هو كذلك للميكروبات والفيروسات والفطريات المختلفة، كما أنه يحتوي على مضادات أكسدة، وبما فيه فيتامينات، فيه فيتامين الأو والأ والسي، هذا الأزير. وهذا الأو والأ والسي عنده دور كبير في تعزيز مناعة الطائر وتعزيز الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي. راه كنت استعملت واحد المورسو عاوتاني ديال الزنجبيل، راه فوائد ديال الزنجبيل هو مقوي للجهاز المناعة ومطهر لمعدة الطائر وزيادة حرارة جسم الطائر والحفاظ على الحرارة الطبيعية ومنشط للدورة الدموية ومطهر للحنجرة والقصبة الهوائية. الإخواني الكرام، كيف قلت لكم راه الجو بدا كيبرد دابا، وهذا الخل ديال التفاح ما تحيدوش إخواني الكرام من بالكم، مرة ولا 2 مرات في الأسبوع، ويمكن لكم تعطيوه يوميا نقطة ولا 2 نقيطات، الله يجعل شي بركة. أما الفوائد إخواني الكرام ديال البصلة اللي كنت استعملتها هي معاه، راه البصل يحتوي تقريبا على 25 مركبا نشيطا لمكافحة الميكروبات ولدعم المناعة وحماية الجسم ضد الالتهابات الفيروسية والفطرية والجرثومية والطفيلية. وفي إخواني الكرام، والهدية اللي كتوجد في البصل راه فيه الفلافونول والكريستين والكامبيفيرول، وهاد 3 المجموعات راه مضادة للميكروبات ويوقف البصل هجوم الجذور الحرة على الكبد. بسبب احتوائه إخواني الكرام على مضادات الأكسدة، تكلمنا عن الأكسدة في الفيديو السابق، فضلا على قدرته العالية في طرد السموم خارج الجسم. أما إخواني الكرام، راه الفوائد ديال الخل ديال التفاح راه كيحتوي تقريبا تا هو على الفوسفور، الكالسيوم، ويقوي مناعة الطائر ضد الأمراض، ومطهر معوي طبيعي، ويعالج التشحيب، ويساعد على الهضم، ويسهل خروج البراز، وطارد للديدان، ويعالج التسيف، ويحمي الكبد
وفاتح لشهية الطائر، ويقضي على الفاش رئوي ومنشط ومضاد حيوي طبيعي. وراه إخواني الكرام راه يمنع انتقال العدوى وانتشار الأمراض بين الطيور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.